يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير